أهلا وسهلا بيكم. كتير مننا بيشتكي من الكحة والسعال وخصوصا عند الأطفال. بس قبل ما نبتدي ما ننساش نصلي على النبي عليه الصلاة والسلام في التعليقات، وما ننساش اللايك والاشتراك في القناة. أولا في شوية أعشاب هقولها لكم دي إن شاء الله بإذن الله مفيدة جدا، وكمان الأعشاب معروفة من زمان، أهالينا ما كانوش يقدروا يستغنوا عنها فبتبقى موجودة في كل بيت. زي ايه؟ زي العرقسوس ده يعني ما شاء الله كويس جدا، علاج للجهاز التنفسي والرئتين وقرحة المعدة، وكمان لما يتحلى بالعسل حلو جدا. بس المرضى اللي هم عندهم الضغط العالي ما ينفعش خالص ان هم ياخدوا العرقسوس، لان هيعمل لهم انتفاخ في القدمين، فما ينفعش خالص لمرضى الضغط العالي. كمان ان العرقسوس بيعتبر انه طارد للبلغم وعلاج للكحة، فمفيد جدا. تاني حاجة في عصير الليمون يعني بإذن الله مفيد جدا، من كوباية لكوبايتين في اليوم، ويحلى بالعسل برضو، يتحلى بالعسل ما ينفعش خالص نحط سكر. فالعصير الليمون ده بيقوي جهاز المناعة. كمان ان فيه فيتامين سي، فبيعتبر انه منشط ومقاوم للامراض والفيروسات، وكمان بيخفف من السعال جدا ومفيد جدا لالتهاب الحلق، فحلو جدا عصير الليمون. كمان في عصير الجزر حلو جدا، وكمان لما بنحليه بالعسل، وكمان ممكن نبشره وناكله بالمعلقة. وكمان عشان الجزر فيه فيتامينات فبيقوم من السعال، وكمان بيقوم من الانفلونزا وبيقوي المناعة كمان. في كمان اللبن والعسل، ده مفيد جدا للانفلونزا والمفاصل وكمان للسعال وكمان للاعصاب وضعف العضلات برضو. واهم حاجة ان احنا نشرب شوربة، يعني شوربة فراخ، نسلق البصل، نشرب شوربة البصل حلوة قوي قوي، لان كمان البصل بيكافح العدوى والامراض وكمان الفيروسات. وكمان البصل بيقضي على الانفلونزا، ويعتبر انه مطهر للبكتيريا والفيروسات. واهم حاجة في ده كله ان احنا لازم نتغرغر بمية وملح. الغرغرة بالمية والملح مفيدة جدا للفم كله، كمان بتعتبر مطهرة للفم ومطهرة للسان ومطهرة للحلق، فبتمنع التهاب الحلق. فالغرغرة مهمة جدا. فكمان في من المشروبات الحلوة جدا، لان امراض الشتاء بتبقى عايزة مشروبات كتير دافية. ممكن مشروبات زي الزعتر زي اليانسون حلوة قوي. واهم حاجة طبعا الراحة التامة، نرتاح ونغسل ايدينا ونتغرغر كتير، دي من العلاج برضو اللي بيفيد. كمان شرب السوائل، وكمان عصير الطماطم حلو قوي. عصير الطماطم وخصوصا لو رشينا عليه رشة ملح بسيطة كده هيبقى حلوة جدا. وكمان البصل والثوم مفيد جدا برضو. كمان في زي ما قلت مغلي اوراق الزعتر بنغليها ونحليها بالعسل، دي حلوة جدا لعلاج البرد والانفلونزا والسعال وكمان الحساسية، بتخلصنا من السعال نهائي. كمان يعني بيعتبر كل الاعشاب دي على فكرة حلوة جدا للاطفال. كمان النعناع مفيد جدا للسعال، بيخلصنا كمان من الغازات والقولون. وكمان لما بنغلي النعناع ونشم البخار، ده حلو جدا للاحتقان والسعال والتهاب الحلق، وكمان للمخاط حلو جدا ويعتبر مطهر. فالنعناع حلو ان احنا نشربه وكمان نشم البخار بتاعه. كمان في الجنزبيل مع العسل مع الليمون، ده الجنزبيل مع العسل مع الليمون ده بيقوي المناعة، وكمان علاج لالتهابات الصدر، فحلو جدا. كمان قشر الليمون مفيد جدا، يعني مش لازم نرميه. قشر الليمون يعني لو جبناه وحطيناه في ميه وشربنا الميه ده حلو قوي، لان قشر الليمون فيه زيوت طياره، فحلو جدا. وقشر الليمون بيعتبر مطهر برضه، ولو حطيناه غليناه وحطيناه غرغره كده للفم، ده بيزيل رائحه الفم الكريهه. كمان في البابونج مع العسل برضو بنحليه عشان بيبقى طعمه مر شوية، ده كمان بيعالج الالتهابات ومفيد جدا لالتهابات الحلق، فحلو جدا. فالأعشاب دي ما شاء الله بإذن الله مفيدة جدا. وأهم حاجة العطار يكون حاجته نظيفة. وما تنسوش بقى اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان كل جديد يوصل لكم، ومع السلامة.